السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غنشارك معكم طاجين ديال بوزروق. كنحتاجو نص كيلو ديال بوزروق، وكنحتاج 3 المطيشات اللي وطحنتهم سلقتهم وطحنتهم وصفيتهم. وكنحتاج التبزيره، البزار والسكينجبير، معلقه صغيره التحميره، الحرور، القوام ديال الحوت، وشويه ديال الكمون، وشويه ديال الثومه محكوكه، 3 الريوز ديال الثومه محكوكين، نص كاس ديال زيت الزيتون، القزبر والمعدنوس، الفلفله حاره، فلفله شويتها وقطعتها، والحامض مقطع، والزيتون، بوزروق مخضر بالفلفله والحامض والزيتون. كنشعلوا البوطه على الطاجين، غنبين لكم الطاجين ها هو. عافيه مهيله. كناخذوا مطيشه كنخويوها في الطاجين اللي انا سلقتها وطحنتها البنات وصفيتها. هذه الطريقه اللي درت ليها. وهنا كنحتاج التوابل، كندير الثومه والتبزيره، كنحرك داكشي، كنحركوه مزيان. كندير فيه قياس معلقه كبيره ديال القزبر والمعدنوس. كنديرو مليحه، البنات نسيت بلي ما قلتلكمش كنحتاجو معلقه ديال الطماطم المركزه، معلقه كبيره. هنا ملي كيبدا الطاجين كيتبخ كناخذ المعلقه ديال المطيشه وكنزيدها في داك لاصوص، وكنحركو مزيان. وهنا كنزيد ربع كاس ديال الماء، ربع كاس. هنا كنزيدو زيت الزيتون، ونخليوه هو الاخر، نص كاس ديال زيت الزيتون، كاس ديال العنبه.
وكنبقاو تنحركو. وهنا كنزيد بوزروق. البنات راه غسلتو مزيان، نقيتو غسلتو شي 5 الغسلات ولا 6 اللي حتى تقطعات منه الرمله، حيت فيه الرمله بزاف. صافي هنا كنحركوه مزيان باش تدخل ليه داك لاصوص يدخل ليه مزيان، وكنغطي عليه. وهنا البنات كنخليو حتى كيتبخ شويه، كينقص منه داك الماء شويه، وكنستف الفلفله على هذا الشكل. فلفله شويتها ونقيتها وقطعتها. وهنا كنزيد دوك الطريفات ديال الحامض. هنا عندي حامضه قطعتها، حيت كيبغي يكون محمض، ضروري يكون حامض. بحال كنخضروا به الحامض مع الزيتون. وهنا كنزيد الزويتينات ديال الدار مفرشخين، الزيتون مفرشخ ولا الزيتون مشقوق، المهم الا ما كاينش الزيتون ديال الدار، الزيتون ديال الزنقه بحال اللي لقينا نقديو به. وهاد النص ديال الحامضه اللي بقى ليا من الحامضه. وهنا فلفله حاره. صافي وكنسد عليه. المهم انا خليته شي نص ساعه، المهم كتخليوه حتى كيشرب، كتخليوه حتى كيشرب. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الطاجين ديال بوزروق ديالنا. جا ناشف البنات وزوين. ها هو جا ناشف. وبالصحه والراحه البنات، وبالسلامه عليكم.